السلام عليكم بنات، دايرين لاباس؟ صحيحه لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. مبروك علينا وعليكم هذا الشهر، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والمغفرة يا ربي، ومغفرة الذنوب يا سيدي يا ربي، علينا وعلى امه سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غنبدا معكم الدريس، ديك الجلابه اللي باديه معكم. غندير واحد الدريس ان شاء الله د اللوايه، دريس هو جديد، ماشي جديد بزاف، ولكن انا دخلت عليه تحسينات وسميتو الدرس اللوايه. كيجي زوين وخصو يكون متقون، حيت الا ما كانش متقون فعلا كيبقى يتلوى، ولكن الا كان متقون تيبقى هو تيبقى شاد الفورمة ديالو. هو كيتخدم بجوج الالوان، تقدري تخدميه بثلاثة ولا اربعة الالوان. يلا البنات على بركة الله نبداو. انا مركبة الخيط الخضيضر باش كنخدم هو هذا، مركبة هذا ال dégradé ديالو باش غنزوق ان شاء الله الجلابه. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد ما فرشت سنيسلة الأولانية كنبداو بسم الله. نبداو من هنا، هانتوما البنات ديما عندنا هاد الخريصة باش كنوثقو الخيط. بسم الله خدمنا هنا، نحسبو 1 2 3 4 5، نخليو 5 د الغرزات ونشدو هنايا. بسم الله على بركة الله. حنا دينا الخيط هنايا، دابا غنردو عاوتاني لهاد الغرزة الأولى فين شدينا وغادي نعمرو بالحبيك. بسم الله. تقدروا تحسبوا تقدروا ما تحسبوش، على قايش الحساب اللي غتحسبوه في الاول هو اللي غيجيكم فيها دوك كاملين سنيسلات، حيت عندنا عبار واحد ديال 5 د الغرزات اللي كنخليوه تنحبكو نعمرو بالحبيك، ولكن ما نخليوش مرخوف. هانتو ديما تكون غرزه حدا غرزه، كنقيسو بيدي قاصح مخدوم قاصح حيت مزير الحبيك ما كيبغيش يكون مرخوف. هانتوما البنات بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نتمنى ما كنزربش. هانتي الخيط هو لهاد الجهة، كنخشي من هنا ونخرج من تحت الخيط، نخشي من هنا نخرج من تحت الخيط. ديما الخيط عندي هذا دائما عندي لداخل، نجي هنا ونخرج صافي. هي ملي كتعمر كتحسي بها قاصحة وعامره، كتشدي هنا كتخدمي غرزه كاملة صافي. كنحيدو هاد الخيط كنحطوه. بسم الله على بركة الله. دابا غنبداو اللون الاخر. اللون الاخر اش كنديرو؟ كنجيو هنا نهزو هادي شوية باش يبان لنا، كنحسبو 1 2 3 4 5، هنا عملنا 5. غادي نخلي 2 منا ونشد في الوسطانيه بحال هكا، نهز الوسطانيه وغادي نركب البرا في ديك الخريصه د الخيط. بسم الله. دابا ها هو الحساب غادي يمشي مقاد. دابا بلا ما نبقاو نحسبو 5، هاد البلاصة فين شادين الخيط كنحسبو 1 2 في الثالثة، ديما كنخليو 2 بيناتهم. دابا الحساب راه باين. داكا غادي نرجع عاوتاني فين شديت الخيط هنايا. نوثق بيدي، غنبدا نعمر الحبك. هو تيجي زوين البنات، راه ساهل حدك تخدمي فيه شوية غير شوية صافي، راه يديك كطوع على الدرس هذا. نحبكو نتوما البنات ملي كتكونوا الحبكة ديما ملي تطلعي الخيط هكا جري لهاد الجهة باش تجيك الحبكة واقفة، ما ترخاش، ما تبقاش تلوى مع المدة. ملي نطلع الخيط الفوق نجري ديال هاد الجهة. دائما التوثيق بالصبع، نوثق بالصبع باش تجيني خدمة واقفه، حيت رحم الله من عمل عملا واتقنه. هانتوما البنات دابا صافي ملي وصلت لهنايا كنحس بها قاصحة عامرة زعما ماشي مرخوفه. تجي لهنا كنخلي الخدمة الفوق، وكنجي لهنا نخرج من تحت كندير غرزه عادية نوثق بيدي. دابا عاوتاني غادي نحطو هاد اللون المغلوق وغادي نهزو ال dégradé ديالو. ال dégradé ديالو غيبقى لنا الخيط اللور، نشدوه ونخرجوه من هنا بحال هكا. ملي خرجنا عندنا غنجيو عاوتاني حدا هاد البلاصة فين كاينه العقدة ونحسبوا واحد جوج في الثالثة، دائما جوج بيناتهم. نتمنى الشرح يكون واضح البنات. ملي خدمنا هنا عاود غادي نرجعو ماشي في هادي، شوفوا البنات ماشي هنا. نتمنى الرؤية تكون شوية واضحة لكم. ماشي هنا فوق هاد العقدة الاخرانية اللي كنعقدو هي اللي غنهزو الخيط ديالها، نديرو العقدة غرزه بحال هكا، نوثقو بيدينا ما نزيروش بزاف باش ما يتقطعش لنا الخيط. المهم تجي مقاده، ما هي مرخوفه ما هي مزيره. ونرجعو عاوتاني نعمرو الحبيك. هاد الخيط هذا الا برزتكم ديما تكوني دايرة تحت هاد الصبع هذا بحال هكا باش ما تهزيش معاك. انا خليت خيط هنايا، هذا هو الغلط اللي ما خصناش نديروه باش الخيط ما يتشنتفش لينا. غادي نرجع بحال غنفتق، ولكن ما غنحيدش البرا من الخيط. ديما هذا نحاولوا نهزو الخيوط كاملين باش ما يتشنتفش لنا الحرير بحال هكا. ونبدا نحبك عاوتاني، راه ساهله البنات. نحبك وما نخليش الخيط، نحاول ما نخلي حتى شعره ديال الحرير. هاد اللوايه ديال الضرس اللي خدمتيها كيبقى هكا حدو يتصلح في الاول، تديري المصلوح ملي كتكملي البياسه، واخا تصبني وتعاودي ما كيتطوى ما والو، كيبقى هكا وكيعطي واحد الرونق، كيعطي واحد الضرس زوين، تيكون حلو جوج لوينات كيجي زوين، كيجي زوين وكيجي مختلف على الضرس اللي كنديرو اللي كنخدمو به دائما. كنجي عاود دابا هو عمر، ملي عمرت بالحبيك كنجي لهنايا كنخدم غرزه عادية ونجمعها بيدي صافي. كنخليو هذاك الخيط كنهزو البرا الاخرى، البرا الاخرى عندنا الخيط ديما كيبقى لنا هذا اللور، كنشدو كنخشيو من هنايا عاوتاني كنحسبو واحد جوج في الثالثة كنخدمو ورجعوا لهنايا، ماشي في الارض اللي خدمت اللي عمرت بها، ماشي هنا، ماشي هنا، كنجي هنا هاد العقدة الاخرانية اللي خدمت اللي رديت فيها الخيط فاش كملت درت عقد درت غرزه، هذيك كنمشي نخدم كندير غرزه اخرى فوق منها ونوثق بيدي ونعمر عاوتاني بالحبيك. نحاول ما نخلي حتى شعره من الحرير، دائما رد بالي. نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات، نتمنى نكون ما كنزربش. ها نتوما نتقل يدي شوية. ديرها جليلبه ولا قميص فاش ما بغيت ديريه كديريه. جاي سيدنا رمضان الله يبلغنا عليه، اللي تشهى شي قميص ولا هادي راه دغيا توجد. ديرها شي سليسه خفيفة، رشيمه خفيفة ديال الرنده، ديري معها الطريز كيجي زوين ومختلف على الضرس، جميع انواع الضرس اللي كنا كنديرو قبل. صافي من حسيت بها عمرت. دابا هاد الحاجب عمر، غادي نجي هنا نخدم غرزه عادية ونحيد عاوتاني هاد اللون هذا ونجيب ال dégradé ديالو. الخيط ها نتوما البنات راه ديما كيبقى اللور هذا، ملي يبقى اللون ملي كنكملوا الحاجب ديال اللون المغلوق كنجيو كندخلوا البرا هنا ونحاولوا ما نقيسو حتى شعره د الحرير باش يبقى لنا الخدمة مفرزه، ما كتجيناش فيها شنات في الحرير ولا شي حاجة. نجي لهنا عاوتاني ملي نخرج الخيط بحال هكا، نجي نحسب حدا هادي، نحسب واحد جوج، في الثالثة كنخدم. دابا الحساب راه غادي بين ديما كنخلي جوج وعاد نهز الغرزه نخدمها. نجي عاوتاني هنا وهنا، انا قلت لكم هنا ما نهزش هذه التحتانيه اللي غادي هذه السلسلة التحتانيه ما نقيسهاش. كنجي هنا الغرزه الاخرى اللي خدمت هي فين كنوثق الخيط. ونعمر عاوتاني نبقى نحبك. نتوما البنات اللي بغات شي توضيح ولا شي حاجة مرحبا بكم. الله يسهل على الجميع، الله يسر الامور للجميع يا ربي، الله يسهل على الجميع. اللي باقي ما دارش abonner دير abonner باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. انا كنت غبرت شوية على القناة لظروف خاصة، دابا انا رجعت ان شاء الله الرحمن الرحيمين، يكون الجديد وكل الخير ان شاء الله. اللهم يسر ولا تعسر. نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات، نكون شرحت لكم وما زربتش. صافي كملنا دابا من هاد ال dégradé. هانتوما البنات دابا عاوتاني غادي نجيب هكا شي الشكل ديالو كيفاش كيجي زوين، راه ما كيتطوى ما والو، هانت ما كيتطوى ما حتى شي حاجة، هذا باقي ما مصلوح ما والو. دابا نتلاقاو في الشكل النهائي ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيمين. نكمل لكم ونرجع عندكم.